اوريكا، هذه هي اوريكا. غاديين في الطريق ديال سيتي فاطمة. يا سيتي فاطمة، حنا ما عرفناش فين كاينه سيتي فاطمة. سيتي فاطمة، هذا الطريق ديال اوريكا ما كيعرفهاش. الجبال اطلس الكبير. باش ما يجينيش فيديو طويل انا ناخذ غير لقطات من هذا المنظر الجميل. هاد الفراجات اللي ما عارفهمش راه صعابين. وقيل العالم كله تكبت لهاد المراكش، الانواع والاشكال ديال البشر كتواجد هنا في مراكش والله. الفخار عندهم حتى هو الجهد وشكيلات تبارك الله، كيبتكروا الديكورات. جبال الأطلس الكبير. اقليم الحوز، دابا قريب الحوز من هنايا. راه حنا في درب لا، هذه هي الطريق غادا للحوز هذه. ايوا رزوم في درب الزلزال في هذا. oui الجبل هذا زعما هذه هي الطريق. ها اللقلاق ديال مصطنع، اللقلاق مصطنع. وهذه جولة، جولة يا سلام في المناطق جبلية. يا سلام يا سلام، صراحة المغرب فيه ما يتشاف. الله يعطينا السلامة يا ربي وينصر مليكنا ويعطينا الفلوس. الفلوس هما الطريق ياك والله. يلا هادو عاوتاني كيصوبوا غير اللقلق. وراه جبده ديال الطريق، راه ماشي قريبه زعما لمراكش. خير ربي. ألم تري إلى هذه المناظر الخلابة. ايوا دير شي تقديم زوين. دابا الا كتهضر راه غادي تدوز وتقول لي حيدي هضرتي ولا حيدي. لا حيدي هضرتي. ما غنحيدهاش انا كنصور وكنهضر. تقولي انت لا ماشي تقول ليش نقول دابا انا كنقول صافي. تقول لهم بان شوفها. ها انت كتقولها راه غادي راه كتسجل. الاغلبية غير النصارى اللي كيجيو باش اييه هذاك الشيء ماشي. وإن انا غير كنعلمك بان هذا الصوت راه غادي يبقى. وكتقول لهم نتمنى واهيب بالمواطن المغربي ان يخرجوا ونتمناو هذا السيد اللي معاكم على المباشر يشرح لكم على المباشر. هو يقدر يشرح لكم احسن مني انا. انتما دابا غير كتبقاو تخبعوا الفلوس كتخليوهم في الصنادق في التقاشر في المخاد. كعمرو تقاشر. في المخاد تحت الناموسيه فوق الناموسيه. يا كتفيقوا تطلعوا عليهم في العشية تحسبوهم. صافي ما كيسافروا ما كيخرجوا ما كتخرجوا ما كديروا والو. مالكم تكونزون الذهب ولا الفضة. تكنزون الذهب ولا الفضة يوم القيامة ستكوى بها جنوبكم وظهوركم ذوقوا ما كنزتم لانفسكم. سمعتوا اش كيقول لكم المتتبعين؟ راه والله ما نحيد هاد الصوت ديالو دبر راسو يخسروا. راه اللي عنده شي فلوس يخسرهم على صحته وعلى شهوته. ومرة في العام ما فيها باس. والله حتى غير مرة في العام. من حنا كنجيو كل عام، حتى حنا ما كنجيوش كل عام. العروسة ماشي العروسة غير الشباب. وحتى ديك العروسة تحبي واش هما اللي جاو تابعينا. وحتى العروسة والعريس جايين بطوموبيلتهم بالزواق ديالهم بكلشي. الجموله كيركبوا عليهم باش كيتصوروا. هادشي غير زايد فيه، عرفتي راه الطريق طويلة والجبال راهم داك الجبل تبارك الله شحال عالي. شفتوا الطريق شحال عامرة. دابا هادو غير اللي مشاو الصباح بكري وقيلوا تما وراجعين. حنا الصراحة تغدينا جينا بكري حتى حنا عاد ضيعنا شوية الوقت في وسط المدينة. تغدينا في واحد ال village هنايا. ايوا صافي عاد جينا نكملوا الطريق وجاية نجركم معايا ياك ما تشوفوا شوية. كيقولوا شنو ضيعنا الوقت، شنو ما ضيعناش الوقت، بروفيتينا والله. هكذاك هكذاك. شكرا على تصليح الجمال مزيان هكاك. ايوا كتضيعوا في الفلوس وكتضيعوا في كلشي باش نتبعوكم حنا. واخا سيدي مرحبا. ها المراة عزه مساكين العيالات كيخدموا، اليد العاملة هي المراة داخل وخارج المنزل هي. والله الا كنقول انا هادشي قريب مازال. سيدي فاطمة شتي. سيدي فاطمة ما دايرش شحال ديال ما دايرش شحال مازال الكيلومتر ياك. ما دايرينش شحال كاين ديال المسافة زعما شحال باقي. 250 متر. مترو قلت لكم وصال نسيتوها. ها قلنا حنا كنجي ولا حنا كنصوروك الفيديوهات. قال لك بابا انت كنتي كتصيفط لها الدعاء مع 8 وليتي كتصيفط حتى ل 11. ها قلنا النعاس راحت البال. دابا هادي هي اوريكا، البلاصة فاش كيجلسوا الناس. هذا الواد اللي طالع ثاني وديك الجهة قبيلة كانت عامرة، دابا غير ناضوا الناس مشاو بحالهم. ايوا يا الحباب ديالي، هنا كينتهي الفيديو ديالنا، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم هاد المناظر الخلابه. نتمنى ان شاء الله تجيو تكتشفوا وتمتعوا. راه قبيلة ما صورتش البلايص اللي كانت الدنيا عامرة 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 عامرة، ما نقولكمش يعني العائلات تبارك الله كلاو وتكسلوا كلشي تجبد. والله ما بغيت نصور يعني دابا العشية هادي صافي داز النهار، الناس ناضوا كلشي مشى بحالاتو، عاد صورت معكم. ونتمنى الفيديو حبابي يعجبكم، ونتلاقاو مرة اخرى.